واش اخوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو غنصاوبوا les crêpes، راه تيجيو ساهلين وبنان. بالنسبة للمقادير اخوتي، خليكم معايا. المهم اخوتي، عندنا الطحين، الحليب، السكر، الشكلاط، crème pâtissière، جوج عيالات، مرا وحده، ثلاثة البيضات والزبده. باش نصاوبوا هاد الكريب اش نحتاجو؟ والو، غندوبو الزبدة لالا، نمشيو ندوبوها. المهم اخوتي، بعد ما دابت الزبدة نخليوها تبرد شويه، تنديرو البيض، ديروا 3، ديروا 4، دير 5، دبر راسك. خميرة، ونحركو هادشي هذا. في خبارك راه عمري درت هاد الكريب هادي، اقسم بالله. نزيدو الحليب، الحليب زيدو بشوية بشوية. تنزيدو السكر، والزبدة، المهم اخوتي، بعد ما سالينا الكريب ديالنا غنخليوه بلاتي شوية ونطيبوه. ما علينا، غننتقلوا لل crème pâtissière ديالنا اللي غنصاوبوها بالشكلاط والحليب vanille و crème pâtissière. تنخويو الحليب مع la crème هنايا، وهذا الحليب هذا نزيدو عليه ال vanille، والشكلاط. تنحركو هادشي هنا باش ما يلصقش. تنديو هادي البوطه وبقاو معايا. المهم اخوتي، la crème ديالنا كيفاش جات اللي غنعمرو بها الكريب، ها هي. وبقاو معنا ملي نعمرو ونساليو اجيو. يلاه بينا. المهم اخوتي، بعد ما طاب لنا الكريب، ها نتوما اخوتي كيفاش تيجي، راه ساهل في الطياب، دغيا تصاوبوه. المهم غندريسيو دابا، ديروا معلقه ديال الكريم، غنديروا طبقات، ما غنديروش كما العادة، يجي بحال الكيكه غتجي. الا مبغاش يصدق لك الكريب راه ساهل ماهل. المهم اخوتي، ها الكريب ديالنا كيفاش كيجي. المهم ديروه في رمضان، راه ساهل ماهل. احنا غادي نقطعوه ونوريكم النتيجة الاخرى. راه كي كيجي اخوتي راه ساهل ماهل، صابو في الدار، اقتصادي وكيجي بنين وتهلاو.